Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bon, اليوم جيتكم ب une nouvelle recette. حنديرو الروز بالدجاج à la façon indienne، يعني الطريقة الهندية. Voilà، كما راكم تشوفوا، donc درت الروز يغلي مع شوية الزيت والملح. Voilà، نحكم الدجاج. Donc انا درت صدر قسمته على 4. Voilà، رحيت العظم، bien sûr نشلو bien الدجاج، نغسلوه بالملح والخل، نحولو كاع هذوك le gras هذاك. Donc voilà، pour les ingrédients، ça fait نديرو الملح، فلفل الكحل، سكنجبير، زيت sans goût، نسحقو كانيت راس الحانوت، كركمه، الكركم و la moutarde، bien sûr الطرف تاع الدجاج ديالنا. Donc la première des choses، ندير كامل les épices في الدجاج. Donc ندير الملح. Donc تقدروا ديروا une marinade تخلوه يشرب bien، ولا ما عندكمش الوقت كيما انا هذاك النهار ما كانش عندي الوقت، donc directement ندير كامل les ingrédients، نخلط bien ونديرو يطيب. Donc درت ملح، فلفل الكحل، ندير شوية سكنجبير، ندير كركم، كركمه، ندير راس الحانوت، ندير ثاني la moutarde ونخلط كلش كيما راكم تشوفوا. Voilà، من بعد نزيد تاني شوية هذاك الطرشي المرحي، حلو bien sûr ماشي حار، كيف كيف نخلطو مع le reste ونستعمل l'aluminium باش نغطيه باش يطيب bien الدجاج ديالي. Voilà، نقطع شوية زبدة من الفوق، نقطعها des petits morceaux فوق الدجاج avec un peu bien sûr d'huile sans goût. Voilà، ندير شوية زيت sans goût. Donc نخلط كامل هاد les ingrédients وندير لهم الالومنيوم من الفوق ونديرهم يطيبوا à feu moyen في ال four. قبل ما ندخلهم في ال four ندير قطرة ماء vraiment شوية في الفون برك باش ما يلصقوليش، باش ما يلصقليش الدجاج ديالي. Alors pour décorer الروز ديالي ندير شوية زيتون خضر كما راكم تشوفوا، ندير له الماء والقارص ونغليه، نغليه deux fois à peu près، ça dépend ولا مر ولا مالح بزاف ولا لا لا. Donc نغليه deux fois، نغليه deux fois وندوقو bien sûr، ولا جا مليح c'est bon. C'est juste باش نزينو بك le plat ديالنا، هذا ما كان. Bon، هذاك النهار استعملت Uncle Ben's واستعملت ثاني كشوب، parce que علاش Uncle Ben's كان قاد لي شوية روز منو، donc خلطت درت شوية شوية. Voilà، vraiment Uncle Ben's هذا le riz complet هايل. Voilà، هاوليك le résultat كما كتشوفوا يجي vraiment مزربع. كي يغلي الزيتون la deuxième fois نحيه، نقطرو bien. Voilà، donc انا هنا الدجاج تاعي طاب لي très bien. نحي الدجاج وندير الروز في هذيك la sauce ونعاود ندخلو داخل ال four باش يزيد يشرب bien comme il faut هذيك la sauce، ونشبحوه بالزيتون. Voilà، donc هذا هو le résultat، جا vraiment bon، c'est pas pour me vanter mais جا مليح. الدجاج جا عنده du goût، voilà، parce que مشرب bien ب les épices و la moutarde. Donc j'espère تكون عجبتكم هاد la recette، ولا عجبتكم n'hésitez pas à mettre un j'aime et abonnez-vous à ma chaîne باش هكا ندير لكم d'autres vidéos intéressantes ان شاء الله prochainement. À la prochaine.